حبايبي الحلوين اللي وحشوني كتير، بحبكم قد الدنيا دي كلها. النهارده بقى قلت اجيب لكم فيلم كده حلو كله رومانسيه، وابعد شويه عن الاكشن والدم والضرب ده، بس علشان تستمتعوا معايا بالملخص الجميل ده فانتوا لازم تكملوا معايا للنهايه. لكن الاهم من ده كله انك تصلي على النبي، وكمان تعمل لي لايك واشتراك في القناه. وقبل ما ابدا فيلمنا احب اقول لكم وحشتوني كتير وبس كده. وفيلمنا بيبدا معانا بسينو كان بيجري هنا الصبح بدري في الشارع، وبيروح يقعد على كرسي الاستراحه اللي بيكون في اشاره مرور رام كريشنا، وبيقول لنفسه ان عدى 14 سنه عن انفصاله من جوني، وما فوتش ولا يوم طول السنين اللي فاتت دي الا لما جه في نفس المكان، سواء كان الجو صعب او كنت حتى تعبان. وده كله علشان وعد هنا جوني ان هو يجي لها، وخفت ان هي تيجي في يوم من الايام وما تلاقينيش هنا. وبالرغم من وجود ناس كتير حواليا الا ان هو كان دايما هنا بيشعر بالوحده. وفي يوم بعد سنين كتير بيبص سينو هنا حواليه، وبيشوف كل حاجه هنا بيشوفها وهو كان مع جوني، وان في حاجه دايما كانت بتقوله ان هي قريبه قوي منك. وبيجيله اتصال هنا من سواق اوبر، وبيقول لي قول لي على مكانك علشان اجيلك، لكن سينو بيقول له انا ما طلبتش اوبر. وقبل ما بيقفل سينو مع السواق بيسمع هنا لحن الكمان ده، واللحن ده بيكون مميز قوي عنده. وبيقول للسواق استنى بس وما تقفلش، هو صوت اللحن ده عندك؟ فالسواق بيقول له ايوه. بنت واقفه هنا في الشارع وعماله تعزف، فبيساله سينو انت فين؟ لكن قبل ما السواق بيرد عليه بيجي هنا حرامي وبيسرق من ايد سينو التليفون، وبيطلع يجري. بس سينو ساعتها هنا بيجري وراه، وبيفضلوا هنا ينطوا من فوق الاسطح ورا بعض لحد ما بيوصل هنا الحرامي على المحطه دي، وبيركب القطر، وسينو كمان بيركب القطر وراه، لكن بيكون في حاجز بينهم. وبيقولوا الحرامي ده كل ده علشان خاطر حته تليفون، فبيقولوا سينو انا مش عاوز الموبايل، وخد الفلوس دي كمان، لكن مليني اخر رقم اللي عندك وهسيبك انت والموبايل. فالحرامي بيمليله الرقم ده غلط لحد ما القطر هنا بيقف، وبينزل يجري منه، فبينزل سينو وراه وبيمسكه من هدومه، فبتنقطع هنا منه والحرامي بيتفلت منه. وبيشوف سينو هنا علامه على ظهر الحرامي، وبيفتكر نفسه وهو صغير لما كان بيتخانق مع بندو وقطع له هدومه، وكان عنده هنا نفس العلامه دي. فبيجري سينو هنا لحد ما بيمسك الحرامي وبيوقعه على الارض، فبيقول له الحرامي ان الموبايل مش معاه، وبيكون اداه لواحد تبعه اول ما سرقه على طول. فبيقول له سينو هو انت لحد امتى هتفضل كده تسبب لي المتاعب يا بندو؟ فبيقول له بندو انت عرفتني منين؟ فبيقول له سينو فاكر الميتروبيه والحادثه؟ وبيرجع سينو هنا بالاحداث لورا لما كان لسه طفل صغير وكان بيعزف في اشارات المرور وبياخد فلوس. وبيروح سينو هنا الحديقه وبيشتري اكل، فبتظهر له هنا ساعتها جوني بصوت هنا خلخلها واساورها الجميله، وبتروح تشتري اكل هي كمان. وبتسال سينو هنا انت بتعرف تعزف؟ فبيقول لها اه، وبيسمعها هنا عزفه. فبتقول له انت لازم يبقى عندك عزفك الخاص وما تقلدش حد تاني، وبتمشي وبتسيبه. وبيكون سينو هنا عامل نفسه هنا سرير فوق الشجره دي، وبيفتكر كلام جوني، وبيألف هنا لحن كمان جديد. وتاني يوم بيقابل سينو جوني عند عربيه الاكل دي، وبيسالها عن الاساور بتاعتها، فبتقول له ان هي وقعت امبارح وانا بجري فاتكسروا مني. فبيقول لها يا سينو انا الفت لحن جديد اسمحهولك. فبتقول له لا خليه لبكره لاني اتاخرت دلوقتي وماما هتزعق لي. وبتمشي هنا وبيبصوا ساعتها لبعض وبيفضلوا يضحكوا. وبنعرف ان جوني بتكون من عيله غنيه جدا، واللبس المبهدل اللي كانت لابساه كان بتاع دور هنا بتمثله في مسرحيه واسمها الحقيقي بريه. وبتخلي جوني هنا السواق يوصلها المدرسه من طريق رام كريشنا علشان تشوف سينو. وبتسمع جوني هنا عزف سينو في الاشاره بس ما بتخليهوش هنا يشوفها، وبتكون مبسوطه جدا. وبتاخد فلوس من السواق بتحدفها له من العربيه دي، وبتبص عليه من بعيد وبتلاقيه ساعتها مبسوط قوي. وبتروح جوني هنا بتقعد مع سينو فوق الشجره، وبيجيب لها سينو اساور هديه بدل اللي اتكسرت منها. وبتقول له جوني هات اقرا لك الكف، انا خجريه قوي واعرف الكلام ده وبفهم كويس قوي في قرايه الكف. فبيديها الكف هنا، وبتقول له جوني انت اخدت النهارده 100 روبيه من عربيه اشاره المرور. فبيقول لها فعلا حصل الكلام ده. وبتقول له كل يوم هتاخد ال100 روبيه من نفس العربيه ومش هتحتاج تشتغل طول اليوم، بس وعدني انك هتروح كل يوم في نفس المكان الساعه 7:30 الصبح. فبيوعدها ساعتها سينو، وبيفضل هنا يعزف لها، وبيلعبوا مع بعض كمان في الحديقه، وبيتفرجوا على حفله اراجوز. وبيروح سينو كل يوم على اشاره المرور، وجوني كمان بتعدي عليه وبتديله ال100 روبيه من غير ما يشوفها. وفي يوم بيهجموا هنا على اطفال الشوارع وبياخدوا منهم فلوسهم، وكمان بيكسروا الكمان وبيضربوهم كلهم. ولما بتشوفهم جوني بتزعل قوي، وبتروح على البيت وبتفك سلك الجيتار بتاعها وبتوديه لسينو، وبتقول له صلح الجيتار بتاعك ده من السلك ده. وفي يوم بترجع جوني من المدرسه وبيقول لها باباها جهزي نفسك علشان مسافرين على دلهي وخلاص احنا هنسيب حيدراباد. فبتحزن جوني ساعتها قوي، وبتطلع تغير لبسها وبتلبس الاساور اللي جوني كان جايبها لها، وبتكتب لجوني هنا في الاشاره المرور رقمها على 100 روبيه، وبتخرج ايديها هنا بالاساور دي وبتحدفها له. فبيعرف سينو ان هي جوني، وكمان بتبص له من الازاز وبتقول له يبقى اتصل بيها على الرقم المكتوب
على الفلوس وبتكون زعلانه جدا، وسينو كمان بيكون هنا زعلان قوي. لكن قبل ما بيشوف الرقم ده بندو ساعتها بيجي هنا وبيسرق منه المتروبيه وبيجري بيها، فبيجري وراه سينو، والكمان ساعتها بيتقطع كمان التيشيرت بتاع بندو وبتظهر العلامه اللي في ظهره، وبتدوس سارو هنا سينو بالعربيه وبينقلوه بسرعه على المستشفى، وبتكون خايفه عليه قوي. وبيجي جوزها بركاش وبيقول لها ما تخافيش انا معاكي. وبتحقق الشرطه مع سينو وبيقول لهم ان الست دي مش غلطانه، انا اللي ظهرت قدامها فجاه. فبيسمعوا هنا بركاش وبيقول المفتش لسينو دي فرصتك، جوز الست دي غني جدا، فهي لو غلطانه انت هتاخد تعويض كبير. فبيقولوا سينو انا ما بكدبش، انا عاوز المتروبيه اللي عليها الرقم وبس كده. فبيقولوا المفتش ماشي انا هحاول الاقيها لك. وبركاش ساعتها بيكون مبسوط جدا من صدق سينو، وبياخده في ايده ساعتها هنا لمراته علشان تطمن ان هو بخير، وبياخده معاه كمان البيت. وبيكون سينو هنا مبسوط قوي. فبيقول بركاش لسارو مراته ان سينو ده طفل كويس جدا وقلبه طيب رغم ان هو طفل شوارع، لكن ما تاثرش بالبيئه اللي حواليه، وبيقترح عليها ان هما يتبنوه. فهي ساعتها بتفرح قوي وبتقول له يا ريت بس لازم نساله الاول. وتاني يوم بيسال بركاش سينو تحب تعيش معانا هنا؟ فبيفرح سينو قوي وبيوافق، وبيهتم بركاش وسارو هنا برعايه سينو، وكمان بيدخلوه المدرسه. وبتكون جوني مش مبسوطه خالص ببيتهم الجديد، ولما بيروح سينو المدرسه بيغيروا له اسمه هنا لاسم افيناش. وبتشوف جوني هنا معلمه الكمان وبتقول لباباها ان هي عاوزه تتعلم عزف الكمان، وبيوافق باباها ساعتها وبتنضم للطلاب. وبيكون سينو مش متعود على النوم على السرير، ودايما كان بيحب ينام في الارض، وكل ما بيرن موبايل جوني بتفتكر ان سينو، لكن ما بيطلعش ان هو. وبيعيش سينو وجوني هنا بذكرياتهم مع بعض، وبيحافظ سينو على وعده هنا ليها. وكل يوم الصبح الساعه 7:30 بيروح يقعد في اشاره المرور على امل ان هو يشوف جوني تاني. وبياخد بركاش وسارو هنا سينو على حفله عيد ميلاد، وبيقولوا لاصحابهم انه ده ابنهم، لكن سينو ساعتها ما بيندهمش ببابا وماما. فبتتضايق سارو قوي وبترجع على البيت وبتفضل هنا تعيط. وبيقول لها بركاش سيبيه على راحته لحد ما هو يحس ان هو عاوز يقول لنا بابا وماما، لكن ده مش هيقلل هنا من حبنا ليه. وبيرجع سينو في يوم من المدرسه بيلاقي سارو هنا بتتخانق مع بركاش وبتقول انا بكرهك. ولما بتيجي سارو هنا علشان تنيم سينو بيسالها يعني ايه بكرهك، فتقول له يعني لما بتكون بتحب شخص كتير قوي وهو مش مهتم بيك ساعتها انت بتقول له بكرهك. فبيقول لها انا بكرهك. فكلهم ساعتها هنا بيضحكوا عليه. وبنشوفهم هنا وبيهدوا الحديقه وبيقطعوا الاشجار علشان يعملوا حديقه للتكنولوجيا المعلومات. وبيحزن سينو قوي وبتمر السنين وبيكبر سينو وجوني. وبتكون ساعتها جوني هنا اتعلمت كمان الكمان، وبتروح لصنايعي هنا يسيح لها الاساور الصغيره دي ويصنع لها واحده كبيره بس بتكون على قدها. ودايما جوني هنا بتساعد اطفال كتير قوي بتوع الشوارع، وبيكون لسه عندها امل ان سينو هيتصل على رقمها. وسينو دايما كان بيبقى منتظرها في نفس المكان. وبيتسوق هنا سينو مع سارو وبتقطع الكيس، وسارو ساعتها ما بتاخدش بالها لانها بتكون بتكلم هنا في التليفون. وبيشوف سينو هنا العربيه هتخبط سارو فبينادى عليها ساعتها بماما، فبتقف ساره مكانها وما بتكونش مصدقه هنا ودانها. فبيجري سينو عليها بسرعه وبينقذها، وبيفضل ساعتها يزعق لها وهي بتكون مش فارق معاها خالص غير ان هو قايل لها يا ماما بس. وبتكون فرحانه قوي. وبيجي لبابا جوني هنا جواب سفر لامريكا وبيكون فرحان جدا، بس جوني برضو بتكون زعلانه وبتقول لبابا ان حيدراباد وحشاها قوي وعاوزه اروح ازورها وكمان احضر فرح كافيتا. فبيقول لها تمام روحي انتي. وهنا بيقول سينو البركاش انا عاوزك بقى تبطل تدخين شويه يا بابا علشان ماما وعلشان انا كمان لاننا خايفين عليك قوي. فبيفرح ساعتها بركاش بكلمه بابا اللي بيسمعها لاول مره في حياته منه، وساعتها بيرمي كل علب السجاير. وبيفرح سينو جدا انه بيرجع على البيت وبيقول لمامته انا قدرت اخلي بابا يبطل السجاير. فبتقوله ان هو وعدني كتير قوي لكن هو برضو بيرجع تاني. وبتروح لبركاش وبتقوله المسكين صدق وعدك، لكن هي بتلاقيه بيعيط. فبتقول له هو قالك ايه؟ قالك يا بابا؟ فبيقول لها ايوه. وبيحضنوا بعض هما الاتنين ساعتها. وبنرجع تاني لسينو ومع بندو، فبيقول انا مش عارفه اضربك على اللي انت عملته فيا ولا اشكرك لانك انت السبب في اللي انا فيه دلوقتي. فبيعتذر له هنا بندو. فبيقول له سينو انا عاوز الرقم اللي على الموبايل لانك ضيعت حبي مره والمره دي انا مش هرحمك. فبيتصل بندو هنا على صاحبه وبيساله على الموبايل، فبيقول له ان هو بعته هنا للمستودع. فبيقول له سينو يلا نروح علشان نجيبه. فبيقول له بندو مفيش فايده لان هناك ضخم قوي وكله تليفونات مسروقه وبيعبوها كمان في اكياس وبيبعتوها على مدينه جهاز على انها جديده. فبيصمم سينو ساعتها بيروح مع بندو هنا على المستودع ده وبيضرب الموجودين هناك وبيسال المجرم ده الموبايل المسروق فين. فبيقول له العربيه اتحركت قبل ما انتوا تيجوا على طول. وبيقول له خد المفتاح الموتوسيكل بتاعي وانت هتلحقها. فبياخد سينو المفتاح هنا وبيركب الموتوسيكل وبيمشي بسرعه وبيتصل المجرم على اصحابه وبيبعتهم وراه سينو هنا وبيطاردوه. وبيجري ساعتها سينو هنا بالموتوسيكل اكتر وبيوصل للعربيه وبينط
وبينط ساعتها فوقيها وبيقدر ان هو يدمر عربيات المجرمين اللي كانوا بيطاردوه وبيضرب كمان السواق وبيوقف العربيه الكبيره دي اللي هو فيها، لكن بتقع كل الموبايلات على الارض وبيكون سينو ساعتها محتار قوي وبيقول لنفسه انا ازاي هلاقي موبايلي هنا في وسط ده كله، وبيفضل يدور هنا لحد ما بيلاقيه، بس بيكون الشاشه ساعتها بتاعته مكسوره وبيروح الزعيم بتاع المستودع وبيغضب لما بيعرف ان سينو هو اللي عمل ده كله وبيقول لرجالته معلومات الموبايل بتاعه عندكم، تابعوا الاشاره بتاعته واعرفوا لي هو فين مكانه، وبيدي سينو هنا لواحد من المول موبايله علشان يصلحه وبيقول استناني 10 دقايق وبيعرف الزعيم هو مكان سينو فين، فبيروح له على هناك هو ورجاله، فبيشوفهم سينو بيفضل هنا يتخانق معاهم وبيتنطط فوق هنا وتحت علشان مفيش حد يعرف يلمسه لحد ما ال10 دقايق دولت يمروا وياخد الموبايل ويمشي، وبيمر ال10 دقايق وبياخد الموبايل فعلا وبيمشي وبيتصل بسواق الاوبر وبيساله عن المكان، فبيقول له السواق ان هو عند مهرجان الموسيقى وكانت بنت جميله قوي هي اللي بتعزف هناك، فبيفرح سينو جدا، لكن ساعتها بيضربوا واحد هنا من المجرمين على راسه وبيخليه يفقد الوعي، وبنرجع بالاحداث لورا من 7 ايام فاتوا، وبتوصل جوني هنا على مطار حيدراباد وبيكون سينو هو كمان واقف مستني مامته هنا في المطار وبيبص لبعض هو وجوني، لكن محدش فيهم عارف التاني، وبتيجي كفيته هنا وبتاخد جوني وبيمشوا وسينو ومامته كمان بيمشوا، وبتقول سارو هنا لسينو انا قابلت بنت جميله جدا في المطار خليني افرح بيك بقى واجوزك، فبيقول لها انا مش هتجوز غير جوني وهفضل ادور عليها لحد ما الاقيها، وبتقول كفيته لجوني انت هتفضلي امتى كده رابطه حياتك بطفل شوارع لحد امتى، ده اذا كان اصلا لسه عايش وما كانش مات هنا في اي حادثه من الحوادث اللي بتحصل لاطفال الشوارع، فبتقول لها جوني ما تخلينيش اندم اني حكيت لك على حاجه، وانت عارفه اني جيت على حيدراباد مخصوص علشان ادور على سينو، وموضوع جوازك ده حجه علشان اجي على هنا، وبيتخرم الكاوتش العربيه اللي فيها جوني وبينزل السواق علشان يغيرها وبيكون راجل مسن ومش قادر ان هو يغير الكاوتش، فبيشوفه هنا سينو وهو معدي وبينزل ساعتها وبيساعده هنا، وبيكون الدنيا ساعتها بتمطر وبتشوفه جوني ساعتها من الازاز بتاع العربيه، لكن ساعتها ما كانش بوضوح خالص، وتاني يوم بيكون سينو هنا قاعد في اشاره المرور وبيسمع الاطفال دول وهم بيقولوا ان في واحده بتيجي وبتوزع عليهم 100 روبيه على الاطفال بتوع الشوارع، فبيروح سينو هنا يبص على جوني في العربيه وبيفتكر لما شافها في المطار، وبتخلص الفلوس من جوني هنا على اخر واحد، فبيديله سينو هنا 100 روبيه من معاه وبيمشي، وبتفتكر ساعتها سينو لما شافته عند العربيه وبتنزل ساعتها تشكره ان هو ساعه السواق، وبيتعرفوا على بعض باسم بريه وافيناش مش باسم سينو، وبيقول لها سينو يعني انت كنت قاعده في العربيه وسايباني ارفعها بيكي يا شيخه حرام عليكي، كنت تنزلي حتى بدل التقل اللي انا كنت عماله ارفعه بيكي ده، فبتقول له السواق هو اللي قال لي ما انزلش انت وصاحبتك، وبيقول لها كمان صاحبتك، فبتعتذر له ساعتها وبيقول لها ولا يهمك انا كمان كنت بهزر معاكي، فبيمشوا ساعتها هنا مع بعض وبيفضلوا كمان يتكلموا، وبيكلمها سينو هنا عن حبه لمامته، وبتتكلم معاه جوني وبتقول له انا كمان كانت راكبه معايا هنا على الطياره واحده وكانت وداني بسبب حبها لابنها، ودخلت كمان 6 مرات الحمام علشان تحس وتفصل، لكن هي ما بتفصلش، فبتقول له جوني ان هي نازله اجازه اسبوع علشان تقابل حد معين في دماغها قبل ما تسافر على امريكا، وبتقول له فرصه سعيده وبتسيبه وبتمشي، وهنا بركاش بيسال مراته هنا عن الخاتم اللي كان جايبه لها في عيد جوازهم، فبتقول له ان ركبت معايا بنت حلوه قوي على الطياره اسمها بريه، وفضلت احكي لها عن سينو طول الطريق وحطيت لها الخاتم هنا في شنطتها، وكمان عرفتها عنواننا وانا واثقه ان هي هتيجي وهترجعه وبالمره تبقى تتعرف على سينو، وبتروح جوني فعلا البيت هنا علشان ترجع الخاتم لسارو، وبتتفاجئ بسينو بيفتح لها الباب وبتعرف ان هو اللي سارو كانت بتحكي عنه في الطياره، وبترحب سارو هنا بجوني وبتقول لها انتوا تعرفوا بعض، فبيقول لها سينو انا اتعرفت عليها امبارح وفضلت هنا تمدح فيكي ساعه، فبتبص له ساعتها جوني هنا علشان ما يقولش حاجه، وبتكون محروجه قوي، وبتدي جوني هنا لسارو الخاتم، فبتعمل سارو نفسها ان هي متفاجئه وكانت هنا مش عارفه تنام لانها مش عارفه تلاقيه، وبتسال سارو هنا جوني مامتك وباباكي جايين امتى، فبتقول لها ان هما مش جايين وهي جايه اسبوع بس اجازه قبل ما تسافر على امريكا، فبتقول له سارو هنا لسينو خدها وفسحها بقى وفرجها على بلدنا، فبيخرج سينو هنا وجونو بيفضلوا يقضوا وقت جميل قوي مع بعض وبينجذبوا هنا لبعض اكتر، واهل سينو ساعتها بيعجبوا هنا بجوني قوي وبيتعلقوا بيها جدا، وبتقول سارو البركاش ان حاسه ان سينو نسي جوني دي وحب بريه، فبيسمعهم ساعتها سينو وبيتضايق جدا، وبتشوف جوني هنا صاحب عربيه الاكل اللي كانت بتشتري منه هي وسينو وهم صغيرين، وبيكون موجود هنا في فرح كافيه، وبتفكروا بنفسها وبتساله ساعتها عن سينو، فبيقول لها ان محدش هنا يقدر ينسى سينو ابدا، واني سالت عليه لكن ما بقاش هنا يجي خالص، وعرفت ان هو عمل حادثه ومن بعدها محدش شافه، فبتدخل جوني هنا الاوضه وبتعزف على الكمان وهي حزينه قوي، وبيكون
سينو هو كمان حزين، وبتتصل سارو هنا على جوني وبتقول لها تعالي زورينا بقالنا يومين ما شفناكيش. فبتروح جوني هنا تزورهم وبتعزمهم كمان على فرح كافيه، فبيقول لها طبعا هنروح. وبتتكلم سارو مع جوني على الانفراد وبتقول لها ان هي بتطلب ايديها لافيناش، فبتقول لها انا معجبه بيه بس قلبي مش في ايدي. فبتعيط ساعتها هنا وبتسيبها. فبيسمعهم هنا سينو وبيروح ورا جوني وبيعتذر لها هنا بالنيابه عن مامتها وبيقول لها انا فعلا معجب بيكي قوي وهتوحشيني لما هتسافري، لكن برضو انا كمان في حد في حياتي. فبتقول له جوني انا مش زعلانه، يا بخت حبيبتك بيك، وبعتذر كمان لمامتك بالنيابه عني وهستناكم بكره في الفرح. وتاني يوم بيروح سينو هنا وعيلته على الفرح وبيغنوا وبيرقصوا مع بعض وبيقرب منها. فبتتضايق ساعتها جوني هنا وبتمشي. فبيروح سينو وراها علشان يعتذر لها، فبيكسر لها الاسوره اللي في ايديها من غير ما يقصد. فبتضربه جوني ساعتها بالقلم وبتزقه. وبنرجع تاني للحاضر لما سينو هنا انضرب في المول وفقد الوعي، وبتاخد العصابه سينو معاهم على المستودع وبيربطوه وبيفتشوا في الموبايل بتاعه وبيقولوا ساعتها يمكن نلاقي فيه الماظ ولا حاجه، ما فيش انسان عاقل يجري ورا موبايل بالشكل ده. لكن لما بيفتشوه مش بيلاقوا فيه اي حاجه. وبيفوق سينو هنا وبيلاقي نفسه مربوط في المستودع ده وبيعافر لحد ما بيفك نفسه وبيضرب كمان المجرمين والزعيم وبيهددهم بالسلاح. فبيديله الزعيم هنا مفتاح عربيته وبيقول له اتفضل امشي مع السلامه. وبيروح سينو هنا بسرعه المهرجان بتاع الموسيقى وبيلاقي جوني هناك وبتعتذر له ساعتها علشان ضربته بالقلم. فبيروح سينو هنا يشتري لها اسوره جديده وبيقول لها انا اللي غلطان، وبيقول لها معلش واسيبك بقى علشان بدور على حد مهم قوي ومستعجل كمان. وبيروح سينو هنا وبيسال بتاع الكمان على اللي كانت بتعزف على الكمان الصبح، فبيقولوا ان كان في بنات كتير هنا وما عرفش حد منهم. فبياخد سينو هنا الكمان وبيعزف عليه نفس اللحن اللي جوني هنا كانت بتعزفه الصبح. فبتسمع جوني هنا اللحن وبتجري عليه علشان تدور على سينو. وبيقول سينو هنا لبتاع الكمان هي كمان بتعزف اللحن ده. فبيقول له صدقني انا ما اعرفهاش، ولو انا كنت اعرفها كنت ساعدتك. وبتطير ساعتها المتروبيه اللي عليها رقم جوني من بتاع المهرجان، وسينو ساعتها بيلاقيها وبيتصل على جوني وبيقول لها يا سينو فاكراني؟ فبتقول له طبعا فاكراك ومستنيه مكالمتك دي بقالي سنين. فبيقول لها رقمك للاسف اتسرق مني بعديها على طول وبقالي سنين بدور عليكي ومش لاقيكي. وبيسالها انت فين؟ فبتقول انا في مهرجان الموسيقى. وبيقول لها وانا كمان موجود في المهرجان ده لكن الموبايل بيفصل ساعتها. فبيروح سينو هنا يعزف على الكمان وبتروح له جوني هنا وبتجري عليه ساعتها وبتحضنه، واخيرا بيتعرفوا على بعض وبياخدها ساعتها هنا في حضنه وبيحضنوا بعض. واخيرا بعد طول الانتظار ده كله في الاخر رجعوا لبعض. ولحد هنا فيلمنا خلص. لو عجبكم الفيلم وترخيصي متنسوش اللايك، لو لسه ما اشتركتش عندي في القناه اشترك وفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد احنا بنقدمه، واللي جاي احلى واحلى. سلام.